بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أهلا وسهلا بكم جميعا في هذا اللقاء المبارك وهذا الحدث التربوي النوعي. نحن في هذا اللقاء ندشن حدث هو الأول من نوعه في المملكة العربية السعودية. لا شك جميعا تسمعون عن مسابقات الريبوتكس، ونحن الآن مع شركة تعتبر من أرقى الشركات في العالم التي تصنع هذه التقنية للمرحلة الثانوية وبداية المرحلة الجامعية. هذه المسابقة هي جزء من برنامج حرصت مدارس الرياض بقيادة ربان سفينتها صاحب السمو الملكي الأمير سلمان بن عبد العزيز الرئيس الفخري لمدارس الرياض، وأيضا بدعم ومؤازرة وتحفيز من رئيس مجلس الإدارة الأمير محمد بن سلمان وبن عبد العزيز، وأيضا أعضاء مجلس الإدارة من لهم باع طويل في المجال التربوي والتعليمي. ما نريد أن نقوله أن هذه المسابقة أو هذا الحدث التربوي وهو الملتقى القيادي الثاني للشباب الخليجي. هذا الملتقى الذي تعقد فيه دورات رياضية تدريبية على المهارات القيادية، بالإضافة إلى استقطاب متحدثين عالميين. في هذا الملتقى في هذا العام سيكون عندنا الحقيقة متحدثين على مستوى العالم، منهم من لهم شعبية كبيرة جدا في العالم، وسيكون فيه أيضا في هذا الملتقى برامج تدريبية للطلاب وأوراق عمل للطلاب. الحدث الآخر والمهم في هذا الملتقى هو ما نتحدث عنه اليوم، وهو مسابقة فيكس. هذه المسابقة التي نحرص الحقيقة على أن ننشر هذه الثقافة بين مدارسنا كمدارس الرياض، كمدارس غير ربحية، مدارس تعنى بتنشئة القادة وبالمهارات القيادية. نرى أن مثل هذه البرامج هي ليست برامج للتنافس فقط في مهارات محددة، بل هي الحقيقة برامج لنشر ثقافة تربوية مهمة جدا، وهي التعلم من خلال الممارسة، وكذلك بناء فرق العمل والمهارات القيادية والتكامل بين العلوم الطبيعية وبين الممارسة التطبيقية في التكنولوجيا. فنحن الحقيقة ندشن هذا الحدث التربوي، ونتوقع إن شاء الله أن يكون حدثا ناجحا، وندعو المدارس المتميزة إلى المشاركة في هذا الحدث، باعتبار أنه فرصة الحقيقة للفرق الفائزة ليس فقط أن تشجع وتسهم في نشر مثل هذه الجهود، بل أيضا المشاركة على مستوى العالم. فالفريق الفائز الأول والثاني والثالث تتاح لهم الفرصة للمشاركة في الولايات المتحدة الأمريكية في المنافسات النهائية، والذين يشاركون هناك الحقيقة مميزات يحصلون عليها من إذا حققوا نتائج إيجابية في المشاركة العالمية. هذا مختصرا، وسنترك الحقيقة أي تفاصيل للإجابة على أسئلتكم الكريمة. والآن أترككم مع رئيس شركة فيكس ليتحدث قليلا عن هذه المسابقة ورؤيته لهذا الحدث التربوي. شكرا لك. Good afternoon. I'm very excited to be here. It's my first time in Saudi Arabia. I'm very impressed with the school, with Riyadh schools. أنا جدا متأثر بوجودي في هذه المدارس للمرة الأولى.
It shows what innovation in education can do, no matter what country you're from. التي تظهر وتبين مدى الإبداع والابتكار. We're very excited about the partnership between Riyadh Schools and VEX Robotics. وأيضا إحنا مهتمين جدا في هذه الشراكة بين فيكس ومدارس الرياض ومهتمين. As many of our philosophies are the same. حيث أن جميع الفلسفات هي مشتركة بيننا. The prevailing practice here at Riyadh Schools of learning by doing is the same exact philosophy and mission that we have at VEX Robotics. فلسفة مدارس الرياض هي التعلم من خلال التدريب، هي نفس فلسفة شركة فيكس أيضا. We believe that VEX Robotics design system in the hands of these brilliant young minds will cultivate their learning and cultivate their ability to become better وأنا leaders. أعتقد أن وجود منتجات شركة فيكس بين أيدي الطلاب سوف تحصد الكثير من سوف تحصل الكثير من النتائج والقيادة أيضا. We are very excited about the years to come and how these students will utilize the VEX Robotics design system and the VEX Robotics competition to further their skills and their abilities to lead and teamwork and critical thinking. وأيضا نحن مهتمين أيضا خاصة في السنوات القادمة كيف سيعمل الطلاب جميعا كفريق واحد. And I look forward to what the best and brightest competing. أنتظر وأنظر إلى الأمام على هذه الطلاب الرائعين. What they have to bring and what they can offer when they come to the VEX Robotics World Championship. ماذا سوف يقدمون من هذه الإبداعات عندما يأتون إلى منتجات شركة فيكس. In Los Angeles, California in وعندما April. يأتون أيضا في لوس أنجلوس في المسابقات العالمية. Thank you for your time. We really look forward to the partnership in the year to come. نشكر لكم وجودكم وحقيقة نتطلع إلى المشاركة وتوقيع هذه الاتفاقية مع مدارس الرياض. Thank you very much. Thank you for being here, and we are also excited having you with us in this meeting. نشكر لكم وجودكم في هذه الصالة اليوم في هذه الحدث الفريد من نوعه ونحن جدا سعداء بوجودكم جميعا. Any questions هناك أسئلة تحب توجهها للأستاذ الدكتور أو لضيفنا رئيس شركة فيكس؟ مساء الخير جميعا، أنا سالم الشريف من صحيفة المدينة. This is Mr. Salim Sharif from المدينة. Okay, newspaper. Which is Southern. سعادة المشرف بغيت أسأل بس ما هي المقومات التي على ضوءها تم اختيار مدارس الرياض وتكون مركزا في الشرق الأوسط؟ السؤال موجه كلا الطرفين. المقومات هذه مسابقة عالمية مسموح فيها لكل مدارس العالم أن تشارك، لكن عادة يكون هناك تصفيات. مثلا منطقة الشرق الأوسط يكون تصفيات تخرج من الشرق الأوسط 5 6 7 مدارس. في اليابان هناك تصفيات، في كوريا، في سنغافورة، فالحقيقة لم يشارك في هذه المسابقة أي فريق عربي سوى مدارس الرياض. هذا كان قبل العام الماضي، وحصلت أيضا على مركز متقدم. ورأينا الحقيقة نحن مدارس الرياض كمدارس غير ربحية لنا هدف الحقيقة نشر مثل هذه الثقافة في المجتمع، فنحن دعونا شركة فيكس إلى المنطقة وحرصنا على أن نستفيد من هذا الحدث التربوي وهو ملتقى القيادات الشابة الثاني لكي ننشر هذا الفكر وهذه الثقافة. فعمليا ليس هناك معايير محددة، إنما هي دعوة من مدارس الرياض وقناعة من شركة فيكس بأن مدارس الرياض شريك قادر على تحقيق هذا الهدف. السلام عليكم. مساء الله، مساك الله بالخير.
عبد الله استاذ البندره الشديده من جريده الشرق الاوسط. في حال اعتماد هذه النموذج كمنهج للمدارس مستقبلا، مع العلم ان سبق انها استمدته وزاره التربيه والتعليم في بعض المدارس، لكن لم يثبت جدواها من ناحيه التلقين، من ناحيه المعلم نفسه او المدرب نفسه يا دكتور. فما الاليه يعني في توظيف هذه المناهج لايصالها باسرع وقت للطالب او لادراكه باسرع وقت يعني؟ هو الحقيقة أشكرك، سؤال ممتاز. يعني هناك من ينظر إلى مثل هذه الفعاليات باعتبارها، اسمحوا لي، ترف تربوي. عمليا أنا أتكلم من واقع تخصص. عمليا الحقيقة الإيجابيات التربوية التي يحصل عليها المشارك كثيرة جدا. يعني أنت تدرس الطالب فصل كامل في العلوم وفي الرياضيات، وتجلس أشهر أحيانا حتى يتعلم الطالب، يكتسب الطالب مفهوم في القسمة ولا في الضرب ولا في الطرح ولا كذا، وأشهر حتى يفهم مفهوم في الفيزياء في الحركة وإلى آخره، من خلال بناء ريبوتك وتنظيم آلية عمل. الطالب يتعلم الحقيقة من خلال الممارسة، يبني ثقة في نفسه، يتعلم مهارات، يكتسب مهارات قيادية، يتعلم العلوم، يتعلم الرياضيات، يتعلم التنسيق، يتعلم العمل في وقت محدد. مهارات عديدة جدا الحقيقة. ولذلك نحن في مدارس الرياض غيرنا مادة الحاسب، وأصبحنا لا ندرس حاسب، ندرس تكنولوجي. وفي التكنولوجي هذه أصبحت كمادة الآن عندنا، ومن هذا المنطلق الحقيقة حرصنا عليها. أنا ممكن أعطي ماي كوليج، أعطيه فرصة يتحدث. asking about the advantages of this kind of activities for the learning process. Yes, okay. So when we were all children, our teachers, at least my teachers, would get up and lecture, talk. أذكر عندما كنت صغيرا كانوا معلمين يعلمونا بالطريقة التقليدية، جلسوا يتكلمون ونحن نكتب. I considered myself a good student, but these were very boring. كنت أعتبر نفسي طالبا جيدا، ولكن كان هذا ممل جدا. When you take a student away from the table, bring them and say, build this robot to do this task, many things go through the student's head. عندما يتم أخذ الطالب إلى الناحية العملية، الكثير من المهارات تظهر ويبدأ في العمل. None of them are boredom, sleepiness, not paying attention. They are engaged. ملل ولا كلل ولا أيضا نعاس ولا أي نوع من التذمر. Excited. They think they're having fun. We call it tricking them into learning. هذا يكون من خلال المرح ومن خلال أيضا المشاركة من الجماعية. The byproduct of this is students naturally work as a team, develop a learning hierarchy, or who are the leaders, who are the followers. هنا يبدأ الفريق يتعامل كفريق واحد، بحيث أن يكون هناك قائد ومن يقود هذا الفريق. Who are the innovators? Who are the builders? من هو المبتكر؟ من هو الذي يبني أو يؤسس؟ How things work. They naturally work through that, تعمل هذه الأشياء مع بعض. and they innovate and iterate naturally by making their robot or their task better and better. كيف يبدعون ويبتكرون بشكل طبيعي وتلقائي. All of this happens without the teacher saying hardly anything. وهذا جميع يحدث بدون أي من يتكلم يعلم أي شيء. Which is the way most students prefer it. وهذا ما يفضل الكثير من الطلاب. And as a result, they're having fun, they're learning, but they're learning about very technical concepts through an easy to understand way. كنتيجة ذلك يتعلمون، ولكن لا يتعلمون أي شيء سهل، ولم يتعلمون بأمور فنية معقدة. Which allows them to retain the information better and get them excited and motivated about science and technology. وهذا يؤدي بهم إلى الاستمتاع ويؤدي بهم إلى التحدي وتعلم الأفضل. السلام عليكم. سلمان الجري رئيس نادي السعودية روبوتكس، عضو في جمعية المخترعين السعوديين.
مطور في شركة ليجو روبوتات. ما هي الفرصة للمطورين والمخترعين في مجال حقائب الروبوت؟ السؤال لو سمحت. ما هي الفرصة في تطوير حقائب الروبوت تابع للشركة؟ شركة بنيان؟ شركة What are the chances of developing robotic skills for someone from outside who is a developer? He said how to participate أخوي سليمان دعني أنا بجاوب وبعدين بعطيه بس إذا كان فهمي للسؤال صحيح. أنت مطور وتقول في حقائب تدريبية. جيد. تطورها تعمل لها موائمة هنا في البيئة. شركة الليجو طرح على حقائب NXT اوبن سورس سوفت وير وهاردوير اوبن سورس، وتاركتها المطورين لتطوير الحقائب هذه يبتكر سنسور، يبتكر سوفت وير خاص به، تكون مطروحة للتطوير كمطورين والطلاب كحقائب روبوتية يتعلم فيها. Yeah, yes, we do a similar thing. We have various different items, some of which are meant for the younger children that are closed, but we also have products that are open source for hardware and software developers. لدينا العديد من هذا، ويمكن أيضا للشباب أيضا أن لهم دور الشباب أن يطوروا ويبتكروا معهم. موجود اوبن سورس اخوي سليمان في خاصه في الادفانسد. تفضل دكتور. نبارك لكم طبعا هذه الشراكه مساكم الله بالخير جميعا. سلطان الثقفي من مركز الملك الانجليزي هذه الشراكه، ونتمنى ان شاء الله ان نشوف انعكاساتها على طلابنا. لكن سؤالي لكم سعاده المدير العام، هل مدارس الرياض كمدارس رائدة طبعا في الرياض والمملكة ستتيح الفرصة للمدارس الأخرى بحيث أنها طبعا ممكن تساهم من خلال طبعا هذه الشراكة؟ شكرا. ما في شك الحقيقة، يعني أنا أكرر دائما نحن في مدارس الرياض لدينا 4 أهداف استراتيجية في خطتنا الخمسية الثانية. واحد من هذه الأهداف الاستراتيجية خصصناه لمشاركات مدارس الرياض للمجتمع. وما هذا الحدث التربوي الذي نحن نتعب ونبذل جهد ونأخذ من أوقاتنا إلا جزء من تحقيق هذا الهدف. فالمسابقة هي دعوة لكل المدارس أن تشارك، والملتقى هو دعوة أيضا للطلاب ليس فقط من المملكة العربية السعودية بل حتى من الخليج أن يشاركوا. والفكرة لا تكمن فقط في أنك تأخذ الطالب وتدربه، بل أيضا تنشر الثقافة نفسها وتتيح الحقيقة لغيرك أن يتعلم من هذه الخبرة ويستفيد منها، سواء كان معك في نفس المكان أو في مكان آخر. فنحن حريصون، بل نحن اتفقنا مع الشركة أننا لنا الحق في ترجمة الحقائب التدريبية، وأيضا إذا احتاجت لها مدارس أخرى تستفيد منها فنحن نرحب بذلك. الفكرة أن نحن ننشر هذه الثقافة ونساعد على مثل هذه البرامج التعليمية النوعية. تفضل. منصور حسين. نعم. وين منصور؟ نعم. دكتور عبد الله، حققتم جوائز دولية وليس على المستوى المحلي، ما الجديد في المسابقة عشان تشاركون فيها؟ وعشان تسوون اتفاقية. هذا الشق الأول. نعم. هات الشق الثاني. الشق الثاني كم قيمة هذا العقد والاتفاقية؟ الشق الثالث والرابع. طيب خلينا على الشق الأول والثاني. نحن فعلا حققنا ولله الحمد جوائز دولية وهذا شيء طيب، لكن هذه المسابقة بالذات غير موجودة الآن على مستوى المرحلة الثانوية بشكل خاص في المملكة العربية السعودية.
هذا أول وجود لها من خلال شركة فيكس. شركة فيكس نحن بحثنا الحقيقة فوجدنا أنها تقريبا من حتى التكنولوجيا المستخدمة في المسابقة دي عالية جدا. هي كانت أصلا للكوليجز الجامعات والكليات، والآن بدأوا في المرحلة الثانوية، فهي يعني تكنولوجيا عالية جدا. فنحن الحقيقة نريد من هذه التكنولوجيا أن تكون موجودة. نحن لن يعني عندما أقول مدارس غير ربحية، وهذه مفهوم الحقيقة وأحب أن أصحح لكثير من الناس، لا يعني أن احنا لا نربح. المدارس غير الربحية تربح، ولكن أرباحها تعود في تطوير المؤسسة نفسها. فنحن من هذه المسابقة هناك الحقيقة رسوم على كل المدارس التي تشارك. هذه الرسوم تعود لتمويل هذه المسابقة، إنما الشركة كشركة تبيع المنتجات بسعر خاص أيضا كأي منتجات، وإنما المدارس نفسها الحقيقة العوائد التي تعود من هذه المسابقة لتغذية مثل هذا الحدث. ففي المحصلة النهائية المدارس لا تدفع من ميزانيتها شيء. السؤال الشق الثاني ولا ترى نسيته يا موسى؟ كيف العقد؟ ما في عقد الحقيقة، هو اتفاقية أنه العقد مبني على شراء المدارس. المدارس تشتري. والوزارة هتشارك؟ الوزارة الحكومية، يعني المدارس الحكومية ليست لديها ميزانيات. هذه أنا ودي أسأل ممثل الوزارة، من معنا من الوزارة؟ الظاهر أستاذ محمد عبد الرحمن. ونعم أهلا وسهلا أخينا. معنا الحقيقة الأستاذ نبيل بدير من المؤسسة. تفضل أخي نبيل. السلام عليكم. نبيل بن محمد الزبير، مدير عام موهوبين وزارة التربية والتعليم. أهلا وسهلا. حقيقة أنا حضرت لنحظى بدعم هذا المشروع والشكر مدارس الرياض على هذا النوع من المبادرات، لأننا للتوجه في وزارة التربية والتعليم أن تكون المدرسة مؤسسة قائمة بذاتها، تعمل على الشراكات، تعمل على إيجاد البدائل التربوية التي تخدم الطالب وتنشئ طلاب القيادات الجيدة من الطلاب. وهذا أحد المشاريع التي تنفذها المدارس، ونحن فخورين بهذا، ولذلك أتينا لنشارك وندعم هذا الأداء المتميز. بالنسبة لمشاركة طبعا وزارة التربية والتعليم شاركت في الروبوت مع مؤسسة الملك عبد العزيز مع شركة لوغو في مسابقات كثيرة، وهي الآن متاحة في مراكز الموهوبين. وإنما جئنا معي الزميل الأستاذ أحمد الأحمري رئيس وحدة المراكز عندنا، وهو ربما بعد ما نطلع على المشروع نوجه أيضا الزملاء في مراكز الموهوبين للمشاركة في هذه المسابقة. فطبعا بالنسبة لنا الموهوبين في مراكز الموهوبين هناك أيضا حرية لدى مراكز الموهوبين أنها تشارك في أي مشاريع أو أي برامج أو مع أي شركات أو مؤسسات ترى أنها مناسبة. بالنسبة للدعم المالي، طبعا مراكز الموهوبين لها ميزانيات مخصصة على برامجها، لكن اللي نعرف في المسابقة فيها من هذا النوع أنها متاحة للجميع، وأن العملية ليست هي استثمارية بقدر ما أن المشاركين يدفعون قيمة الحقائب ويكون يوفر لهم مدربين ونحو ذلك. فما في خوف على المدارس أو المراكز الموهوبين أنها تشارك، ولو شاركت فعندهم بالنظام الجديد صلاحيات مالية واتخاذ قرار أنها تشارك. أحببت أوضح. شكرا. وأنا أعتقد هذا من التوجه المحمود للوزارة الآن، اللي هو مزيد من الصلاحيات المالية للمراكز وللمدارس الآن موازنات خاصة. فنحن حقيقة بنينا على هذا الأساس. كم خدمة الحقيقة؟ هل على الطالب أم على المدرسة؟ هل على الجروب كدورة أو يمكن المعلومات التفصيلية هذه في الكتيب حق المسابقة موجود، لأن المسابقة كلها باكج فيها. نحن عملنا الحقيقة على نوع من التعديل شوي على المسابقة لأسباب تقنية فقط، وبالتالي يمكن الحقيقة أعتقد مرتبطة بالكهرباء والتردد الكهربائي فموجود كل التفاصيل. أنا أعتقد الباكج كلها مع السكن مع كل شيء لا يتجاوز 12,000.
بالطبع ليست على الطالب على الفريق، فيكون مثلا 3 طلاب يأتون يسكنون وكذا، فهي مثل ما ذكر أخي نبيل يعني السعر ليس بذلك المكلف، لكنه ممكن الحقيقة. طيب نبغى نتيح فرصة. أنا أقول أجل معنى الشركة هنا مسوقة وليست عشان مسابقة، إنما تسوق منتجات. هو إذا تحقق الهدف اللي نحن نرجوه، نحن في النهاية نريد احنا نسوق تعليم. فالمسألة أنك تسوق شيء يفيد، هذه القضية يعني. تفضل يا أستاذ. خالد العبد السلام، مشرف عام النشاط الطلابي بوزارة التربية والتعليم. جيت ممثل عن النشاط العلمي تحديدا. نبارك صراحة هذه الخطوة، نعتبرها أروع من رائعة، وما زلنا أو لا زلنا في فترة ماضية أكثر من 10 سنوات نبحث عن شركة رائدة في هذا المجال. وشركة فيكس أنا فتحت لها النت، ووجدت لها مشاركات غير عادية مع شركة، مع وكالة ناسا، على اعتبار أنها شركة ضارنا، شركة حكومية تقريبا، وهذا الذي يجعلنا أيضا حريصين أنه نشارك في مثل هذه الشراكة. لدينا في وزارة التربية والتعليم مسابقة وطنية تعنى بالروبوتكس، وهذه السنة ولله الحمد لله أقرت واعتمدت في الوكالة، والدعم نتوقع بإذن الله أن ندخل في هذه المسابقة في شركة فيكس بإذن الله، لأنه الشغل الماضي والمسابقة الماضية كانت على القطع والكتات الخاصة بنيكست، لكن الطالب في هذه المرحلة مرحلة التقنية والانفتاح الغير عادي فرصة أن نفتح له المجال، خاصة أنه فيكس أتوقع أنها شغالة على نظام أو لغة السي، وهذه اللغة هي لغة راقية جدا للتعامل مع الروبوتكس. نحن في الوزارة نبارك هذه الخطوة، ونحن كما وصلت هذه الوصية ندعم بكل ما أوتينا. فرصة كبيرة جدا تشارك الوزارة مع مدارس الرياض ممثلة بكم دكتور بعيلاه حتى ندعم مسيرة التقنية والتكنولوجيا في الوزارة. شاكرين لكم الحقيقة هذا الدعم، وهذا الحقيقة المتوقع. أنا بأستأذنكم أني أحيل جزء من السؤال اللي سأله أخي أبو الأستاذ منصور والأستاذ خالد أيضا أشار بالتعليق إلى رئيس شركة فيكس. So VEX started in the United States to solve a problem that we had, diminishing students getting interested in science and technology. هذه الشركة بدأت في الولايات المتحدة لحل مشاكل الطلاب في العلوم. As we spread across the United States and Canada, وعندما تم الانتشار في أمريكا وكندا, we had inquiries from other countries like China, Mexico, Colombia, وتم إضافة العديد من البلدان من الدول Singapore, Brazil, Malaysia, البرازيل وماليزيا والصين وغيرها, that they were having similar issues in their country. ولديهم نفس المسائل في المشتركة في بلدانهم. So we decided to take the competition internationally and promote the VEX robotics design system. لهذا قررنا أن ننشر هذه المسابقة دوليا وعالميا. مسابقة الروبوتكس المقصود. When I met the students from Riyadh schools 2 years ago, I found that they were trying to tackle similar problems. عندما قابلت بعض طلاب المدارس منذ 2 سنين وجدتهم لديهم هذه المسائل ويبحثون فيها. So Dr. Abdullah and I decided that we needed to spread the VEX robotics competition through the Middle East, starting with Saudi Arabia. قررنا أنا والدكتور عبد الله سعد الدكتور عبد الله مدير عام مدارس الرياض أن ننشر هذه الثقافة في الشرق الأوسط. Our visions and principles are the same. We believe that لدينا نفس الرؤية ونفس المبادئ، وأعتقد أيضا that learning by doing is the way to unlock students' innovation, ingenuity. والتعليم من خلال الممارسة هو أفضل حاجة للابتكار والإبداع. And specifically, we believe that robotics and robotics competitions is the best way to get students
completely engaged and immersed in learning about technology. وأنا أعتقد بأن المشاركة وبناء العلاقات هي أفضل طريقة للطلاب في ممارسة الإبداع والممارسة الجماعية. And to us, that is not limited to any borders. So we believe that the students in Saudi Arabia and the rest of the Middle East should have the same opportunity and ability to utilize this system to the best of their ability. هذا لا يقف عند أي حد، فهو منتشر، يجب أن ينتشر في جميع الشرق الأوسط وجميع الطلاب. تفضل يا عمر الزبيدي، صحيفة الوطن. معلش أنا أشوف أن هذا شيء مهم وشيء إيجابي وفي مميزات كبيرة، لكن اليوم احنا نتكلم عن مدارس الرياض، مدارس نخبوية نوعا ما. فمبلغ 13,000 بالنسبة لطلاب مدارس لا مدير المدرسة مستعد يدفعه في أي مدرسة في الرياض، ولا الطلاب في المدارس العادية أظن أن عندهم قدرة أن يدفعون مبلغ 13,000، ولو أن بالنسبة للآخرين ممكن يكون مبلغ بسيط. اليوم هذا العلم الذي ممكن يستفيدون الطلاب فيه ويتقدمون ويتخلصون من مسألة التعليم التلقيني النظري لأمور مفروض أنها علوم تطبيقية مثل الفيزياء والرياضيات. كيف تنتقل من لطالب موجود في أي مدرسة في جنوب الرياض أو في أي مكان عنده رغبة للعلم، عنده محاولة للوصول، عنده طموح أنه يتعلم بطريقة أفضل، كيف يستطيع الوصول؟ ليش ما يكون في معهد تتبنون إنشاء معهد للروبوتس؟ العلوم اللي أنا اليوم لقيتها في البروشورز الخاصة فيكم في مدارس الرياض، في كثير من الأشياء المفيدة ممكن يستفيد منها كثير خاصة من الطلاب خارج أسوار المدرسة. ليه ما يكون في عندكم معاهد ممكن بمبالغ رمزية تتقبلون تطوير الشباب، طالب ثانوي، طالب متوسط راغب في الوصول إلى هذه العلوم يستطيع الوصول لها، فتكونون جسر، يعني يكون دوركم أكثر من مسألة أنكم تكونوا مدرسة، تكونون جسر إلى علوم هامة على مستوى تطوير القيادات الشابة. شكرا لك. بس ذكرني اسم عمر الزبيدي. أخوي عمر، الحقيقة كلامك جدا رائع، وأنا أعتقد يعني أنت تتيح لي الآن فرصة أن أوضح رسالة قد يفهمها البعض بطريقة معينة. عندما تعمل مثل هذه الأحداث التربوية، لنفترض شارك في المسابقة، خليني أنا أكون جدا جدا متفائل وأقول شارك مثلا 300 طالب على مستوى المملكة كلها. 300 طالب ماذا يمثلون من 5 ملايين طالب؟ الرقم لا يمثل شيء، لكن ليست الفكرة في 300 الآن، الفكرة في نشر هذه الثقافة. لما يكون معنا مثلا الأستاذ نبيل، الأستاذ خالد، أنتم يا أهل التربية والتعليم، نتبنى هذا الفكر، نبدأ كل واحد منا يؤسسه في مدرسته، في مركزه. الآن أنا أعرف أن وزارة التربية والتعليم كما أشار الأستاذ خالد مشرف النشاط المدرسي في المدارس في الوزارة، أن في توجه قوي جدا لدعم هذا النشاط وتوفيره للطلاب في كل مكان. معنا الأستاذ الدكتور سلطان أيضا في مركز الملك عبد العزيز للحوار، هذه قضايا مهمة جدا. فالنقطة هي نشر الثقافة، هذا رقم واحد، أن تنشر هذه الثقافة خطوة أولى حتى الناس تتقبل مثل هذا العمل. الخطوة الثانية، نحن كما أشرت مدرسة نخبوية. الحقيقة هذه مقولة أقول لك أنها غير صحيحة. نحن لسنا مدرسة نخبوية، نحن مدرسة غير ربحية، مفتوح المجال لكل طالب أن يأتي ويدخل في هذا الصرح ويستفيد. بالنسبة للمبلغ، أنا لا أعتقد الحقيقة الآن حسب ما أعلم الآن وكما سمعت من الزملاء قبل قليل أن لا نتوقع أن يشارك 10,000 فريق أو من كل مدرسة فريق، نتوقع أن يشارك عدد معين لنشر الثقافة ومن المراكز ومن إدارات التعليم. العام الماضي كان عندنا حدث، قبل العام الماضي كان ملتقى القيادات الشابة الأول، كل إدارات التعليم أرسلت الطلاب وتكفلت بكل نفقات الطالب. فمفهوم أن الوزارة لا تدفع للبرامج النوعية هذه مفهوم أيضا غير صحيح. الوزارة تدعم وتدعم بقوة، وأعرف هذا العام أن ميزانية النشاط في الوزارة عالية جدا. لكن نحن نريد فعلا
أن ننشر الثقافة وأن نتيح الفرصة للمبدعين، وأن تكون هذه المادة غدا مادة في كل مدرسة. ولهذا نحن في المدارس كمدرسة غير ربحية نهدف إلى بناء النماذج. نبني نموذج ونقدمه إلى الوزارة ونقدمه إلى المؤسسة التربوية الأخرى. ولدينا الآن مجموعة من النماذج الحقيقية ولله الحمد ستقدم سواء فيما يتعلق بالمعلم أو بالطالب أو بالبرامج التعليمية. السلام عليكم. عليكم السلام. أنا إبراهيم من صحيفة الشرق الجديدة. لدي مداخلة وسؤال. أبدأ بالسؤال. أنتم تعتبرون أنفسكم مسوقين لهذه المسابقة. كأني أفهم من هذا الاحتكار، بمعنى لو أتت مدارس أخرى الرواد أو مدارس زميلي النخبوية الأخرى أن تعمل على تسويق مثل هذه المسابقة، هل يحق لها أم أنه صار احتكارا على مدارس الرياض فقط لا يحق لغيرها أن تكون وكيلا؟ إذا هل الموضوع وكالة صار مدارس تصير وكيلة لمسابقة القوات العالمي أو لشركة فيكس زي ما هو الشغل التجاري؟ أما المداخلة فهي متعلقة بإجاباتكم وحديثكم سعادة الدكتور عبد الإله. كررت كثيرا نشر هذه الثقافة وأن هذه المدارس ليست نخبوية. كلامي موجه تحديدا إلى مسؤولي وزارة التربية والتعليم الموجودون بيننا. يعني هذه الثقافة عالية وراقية، لكن هل يخبرني هل هؤلاء المسؤولون هل أي مدرسة في أي ناحية في أقصى الشمال وأقصى الجنوب يعني بحاجة إلى مثل هذه الثقافة؟ ألا ينقصها أشياء أهم؟ المبنى، البيئة المدرسية، الفصل الدراسي، أشياء كثيرة قبل ما نصل إلى نشر هذه الثقافة. مدارس في أطراف الرياض بحاجة إلى ما هو أهم وأولى من هذه الثقافة التي تتحدثون عنها. طلبة متكدسون بالفصول، معلمون يتذمرون، ثم نأتي ثقافة أعدك أن الإخوان سينقلون هذه الرسالة ثقة، لكن لا يعني الحقيقة أن هناك مشكلات، أننا لا نبادر أيضا بالأشياء ونتيح للآخرين الإبداع. أنت تعلم وأنا أعلم الحقيقة أن في كل مجال هناك احتياجات وهناك قصور، لكن لا يعني هذا التوقف إطلاقا. نحن ننطلق ونتحرك، ولعلمك المملكة العربية السعودية تعتبر الحقيقة من الدول المتميزة في المشاركات الدولية الآن في العلوم الرياضيات حسب ما أعلم، وفي براءة الاختراعات، فأنا أقصد الحقيقة ننقل هذه المشكلات إلى وزارة التربية والتعليم مرة أخرى، ونكون نحن في مسابقتنا وهمومنا الحقيقة التقنية إن صح التعبير. سيد الفاضل، من يشاركون في هذه المسابقات التي تتحدث عنها من أين يأتون؟ من مدارس معروفة صارت معروفة محدودة، وأنت قلت قبل قليل لدينا أكثر من 5 ملايين طالب. هل يأتينا نشارك في هذه المسابقات من غير مدارس؟ أتوقع لا. ما اسمها زميل النخبوية؟ أتوقع هذا أكيد. يفترض يا دكتور أن نكون يعني أكثر وضوحا مع أنفسنا قبلنا. شكرا. تقتنع الثقة يا أخي أنه يشارك طلاب من المدارس كلها. So, thank you for that is a very good question. Let me be very clear. The VEX robotics competition is not meant to be an only elite competition. هذه المسابقة ليست فقط للمدارس النخبوية. We call it a scalable design system so that it is very easy to use at the beginner level. وهذا هو سهل جدا لاستخدامها للجميع بالمستوى الأول. But more advanced children can be challenged by some of the complexity at the high end. So simple and easy, but can be advanced if the user wants to make it advanced. ممكن للطلبة المتقدمين يستخدموا هذا النموذج المتقدم أيضا. What is very important about this partnership
is in any region where you want to start this type of endeavor, you need a partner that can be the champion, be the first one to organize. لنشر هذه المسابقة أنت تحتاج أيضا إلى شريك أن يكون البادئ والأول لنشر هذه المسابقة. So the agreement between Riyadh schools and VEX Robotics is very simple. والاتفاقية بين شركة فيكس ومدارس الرياض هي سهلة وبسيطة جدا. There are two main items. First item is VEX Robotics and Autodesk have created a in-the-classroom curriculum designed around robotics. وهناك فريقان، الفريق الأول هو شركة فيكس التي بنت وهيئت المناهج الخاصة للروبوتكس. This curriculum will be provided for free to Riyadh schools وهذه المناهج ستقدم مجانا لمدارس الرياض. with the understanding that Riyadh schools will translate into Arabic the entire curriculum ومع إدراكنا التام بأن مدارس الرياض سوف تترجم هذه المناهج and provide it to other schools, to other Arabic-speaking schools. المتحدثة باللغة العربية تستفيد منها. The second item is that Riyadh schools will organize and support a national VEX Robotics competition in Saudi Arabia, and also support other local competitions. So other schools can participate as well. Our vision is simple. Every student in this region should have the opportunity to learn using robotics. السلام عليكم. عبد الله السيامي، مشرف المعارض والفعاليات مؤسسة الملك عبد العزيز ورجال موهبة بالإبداع موهبة. هناك 4 استفسارات سريعة للسيد بول واستفسار لسعادة الدكتور عبد. أنا عفوا حضرت متأخر فيمكن قد أجيب عليها، لكن بودي أن أعرف كم عمر هذه المسابقة أولا، وهل هذه المسابقة تقع بحكم خبرة السيد بول تقع تحت مظلة البحث العلمي أو الابتكار؟ والتصفية النهائية اللي تحتضنها كاليفورنيا هل هي محددة لفئة سنية معينة أم يدخل هناك شركات أو غيرها؟ السؤال الأخير، المشاريع المتميزة اللي ستفوز في النهاية، هل شركة فوكس ستقدم خدمات لهذه المشاريع وتتبناها أم فقط ينتهي دورها في التكريم؟ أي سؤال؟ السؤال الثاني، السؤال هو كم عمر هذه المسابقة؟ يهمنا شيء. The competition started in 2004. بدأت المسابقة سنة 2004. 2004. طيب هذه المسابقة تقع تحت مظلة البحث العلمي أو الابتكار؟ It's considered both. حقيقة تقع بين اثنين، البحث العلمي والابتكار. ممكن تدخل في المسارين. طيب التصفية النهائية في كاليفورنيا هل هي مقتصرة لفئة سنية محددة أم ممكن يدخل شركات في المسابقة؟ So we have 3 different levels, age levels at. We have a division for universities, a division for high schools, and a division for middle school. middle school. متوسط وثانوي وجامعي. طيب السؤال الأخير للسيد بول، هل المشاريع المتميزة هل تجد دعم من شركة فوكس أم فقط ينتهي دور الشركة في تكريم الفائزين؟ هذه ما فيها مشاركة.
الله. سم. هذه ما فيها مشاريع، مسابقة. هي نفس المشروع اللي قدمه الطالب وفاز، ينتهي تكريم او في شركات ممكن تجي تتبنى المشروع وتطوره وتسوقه. The winners, what they get? Do they have companies that adopt the inventions that? Yes. So last year, yes. So the winners usually have companies sponsor them. بالنسبة للفائزين سيجدون هناك الكثير من الشركات تدعمهم. And there is some scholarship support from some universities وبعض المنح الدراسية من الجامعات الأمريكية. For the winners of different divisions. للفائزين بمراحل مختلفة. As a matter of fact, last year's World Championship winner, على سبيل المثال الفائز ببطولة العالم السنة الماضية. A company purchased the robot that the students built. والشركة أنتجت هذا الميكروفون ما يسمعونك. السنة الماضية يقول أن في الفائز ببطولة العالم تم إنتاج هذا الروبوت من قبل الشركات، والكثير حصل على منح دراسية في الجامعات الأمريكية. السؤال الأخير للدكتور عبد الإله، الآن مؤسسة موهبة لأكثر من سنتين تبحث عن مسابقة متميزة في مجال الريبوت حتى تتبناها لطلبة المدارس المملكة العربية السعودية. هل من الممكن دراسة هذا المشروع مع مؤسسة موهبة ليدخل هذا كأحد المسارات تحت مظلة الأولمبياد الوطني الإبداعي يعني؟ وبلا شك إدخاله تحت هذه المظلة سيجد أبناء الطلاب دعم كبير، خاصة في التكلفة اللي 13,000 الحقيبة. ممكن المؤسسة والوزارة تجد طريقة تسهل حصول الطلاب أو تبني مشاريع على الأقل الطالب يكون تقديم ورقي، وإذا رأوا أنه جيد ممكن يدعم بالحقيبة عن طريق الموهبة أو أنت أخي عبد الله تدرك أن مدارس الرياض شريك استراتيجي لموهبة. نحن واحدة من المدارس التي معظم مراحل التعليم عندنا بها من طلاب موهبة، فنحن شريك استراتيجي. فهذا أدعى أن احنا نتبنى مثل هذا المشروع مع موهبة، ويسرنا حقيقة. ونحن في المدارس الحقيقة فعلا نبحث عن الأميز، ووجدنا فعلا في هذه الشركة وفي هذا البرودكت المنتج الموجود يعني تميز في التكامل بين العلوم والرياضيات و إن صح التعبير المهارات العلمية المتطورة للطلاب. فنحن نعتقد الحقيقة أن النموذج هذا ممتاز ونوعي، ولعلك ترى الساحة الآن للمسابقة المتوقعة لهذا العام، يعني هناك جهد يجب أن يبذله الطالب حتى يبرمج حركة الروبوتكس لكي يحمل ويضع وتكون في منافسة مزدوجة. فالحقيقة العمل نوعي جدا ومتطور. فنحن نقول الحقيقة أن هذه الفكرة أستاذ عبد الله مرحب فيها، ونحن حريصون على هذا، ولعل تجربتنا هذه تحقق رسالتنا التي نحن نتحدث عنها، أن نحن نبني الموديل ثم نعطيه المجتمع ليستفيد منه. تفضل سرحان. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. حامد الفاجح، مكتب التربية العربي لدول الخليج. في البداية في الواقع يسرنا أن نشكر مدارس الرياض على هذه الخطوات الإيجابية ودعوة دول الخليج المشاركة في الملتقى الأول، وقد شاركت جميع دول الخليج بفرق قوية وفرق جيدة ومتميزة، وكان لهذه المدارس الحقيقة السبق في هذه المجالات، مسابقة وغير المسابقة الأخرى، وكان أيضا جهودها لم تكن تقتصر على المدارس أو مدارس المملكة، وإنما تخطط ذلك إلى مدارس دول الخليج. ونأمل أيضا ستشارك دول الخليج الأخرى في الملتقى القادم، لأن هذا يأتي من مبدأ أن المخطط التربوي لا ينظر بعين واحدة إلى العمليات والمشكلات التعليمية والتربوية، وإنما ينظر بعدة عيون، منها ما يخص المبنى المدرسي، ومنها ما يخص النقل، ومنها ما يخص المعلم إلى آخره.
ولذلك لابد أن ينظر إلى القضايا العلمية والاتجاهات العالمية الجديدة لاستفادة من التجارب العالمية وتبادل الخبرات في هذه المجالات. وما نأمله هو الاستمرار من هذه الشركة في هذا العمل للمراحل القادمة، سواء على مستوى المدارس أو على مستوى المملكة أو على مستوى دول الخليج العربية. شكرا. نشكر حضوركم سعادة المستشار حامد الفاجح على هذا اللقاء، وما حضوركم إلا دلالة على دعم المكتب وريادته في تشجيع البرامج التربوية النوعية. لكم أسئلة ولا لا؟ خلاص نختتم الآن، ونشكر الحضور ونشكر مداخلاتهم وأيضا الاستفساراتهم. والآن يتم توقيع الاتفاقية بين مدارس الرياض وبين شركة فيكس. معنا هنا.